صباح الورد. هلا، مرحبا. صباح الورد. هنبدأ بالقصة بتاعتنا زي العادة. بسم الله. الكاميرا اتجهت لقسم الشرطة. مين هناك؟ ميجل أخد بعضه وراح لقسم الشرطة. يبلغ عن إيه؟ يبلغ عن اللي حصل مع باتريشيا. وهو بيحكي مع باتريشيا وقالت له إن هي خدت مادة المورفين من عنده وحطت مكانها بيكربونات الصوديوم، وحكت بقى وقالت له ان بعد كده لما هي اخدتها علشان تحافظ عليه وقت التفتيش، تحافظ على ميجل، هي خايفة عليه. هما بينهم صداقة او حب، يعني ما نعرفش ايه العلاقة بالظبط. فهي لما أخدت المادة وراحت خبتها في غرفتها وقت التفتيش، البيكربونات الصوديوم دي اللي حصل اتسرقت. فوهي بتحكي له بتقول له يا ميجل إن هي عرفت مين الشخص اللي بدل المادة وسرقها. يعني هي طبعا مش هو اللي بدل المادة، هي اللي بدلت المادة، سوري يعني. طيب ايه بعد كده حصل؟ هو بعد ما خلص كلام معاها، واحنا طبعا كنا حاكين ان هي لما قعدت مع ميجل قعدت بعد وقت الافطار، كانوا بيحكوا كلهم مع بوارو، كانوا بيحكوا كلهم الشك بيدور حوالين مين فيهم. هم كلهم دايرة الشك اتسعت وبقت كلهم مشكوك فيهم، يعني هم شخصيا شاكين في بعض. طيب بعد كده ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان هو لما اخد بعده، ده طبعا الفصل ال17، لما اخد بعده وراح لاسم الشرطة يبلغ المحقق التاني اللي تبع الشرطة اللي هو شارب. احنا قلنا فيه 2 محقق. لما راح يبلغ يقول لهم على اللي حصل مع باتريشيا، وان هو كان خايف عليها لان هي كده ابتدت تعرف مين اللي بيعمل كده. في وسط ما هو بيتكلم مع المحقق وبيقول له ان باتريشيا عندها اللغز وابتدت تعرف مين اللي اخد المادة وكذا، جالهم اتصال. فرد ميجل ساب التحقيق مع شارب لان هي اتصلت الطلباء. فبتقول له انه هي عرفت السر ومين اللي سرق المادة وكده. وفي وسط ما هي بتتكلم الخط قفلت او هي خافت. المهم اللي حصل ان ما عرفوش ايه اللي حصل. اخد بعده طبعا شارب وميجل ابتدوا يخافوا على البنت، وابتدوا يعرفوا ان المجرم الحقيقي عرف منها، عرف من مكالمتها ان هي ابتدت توصل له. احنا كده عندنا 2 اتقتلوا او ماتوا، لسه ما عرفناش ايه اللي حصل، وهي دي التالتة. فعلى ما وصلوا بيت الشباب، راحوا غرفة باتريشيا لقوها ميتة، يعني لقوها واقعة في الأرض وميتة. ففضلوا يصحوا فيها، ما استجابتش، هي ماتت خلاص. فابتدوا يعرفوا ان القاتل او المجرم الحقيقي خلاص هو عارف ان هي ابتدت تكتشفه فتخلص منه. فابتدى المحقق يسأل مين اللي كان في البيت ده الوقت والساعة كام، يعني سكتت باتريشيا. اللي هي هاورد اللي هي مديرة المنزل بتقول له ان المنزل كله كان مليان شباب، والشباب رايحة جاية، واحدة منهم راحت تودي جواب للبوسطة، وانا معرفش مين دخل ومين طلع، وميجل طلع بدري. ميجل طبعا رجع مع المحقق لان هو راح اسم الشرطة.
طيب طيب إيه اللي حصل بعد كده؟ اللي حصل بعد كده وهو بيبص على الجثة وإيه اللي حصل لها، لقى شعرتين بين صوابعها. ده دليل إن هي لما اتقتلت كانت بتشد شعر المجرم، ففي شعرتين على أصابعها. فسأل هي دلوقتي لما كانت بتكلمنا في التليفون في اسم الشرطة، كانت بتكلم ميجل، ما كانتش بتصرخ، ولما قفلت طبيعي عادي بسرعة. ده دليل اللي دخل عليها الغرفة كانت تعرفه، ما كانش غريب عليها يعني عادة لما بيبقى فيه مجرم وداخل مكان احنا بنصرخ وكده، لا هي كانت عادي خالص، ما فيش حاجة. قفلت المكالمة مع ميجل وقالت له ان هي اكتشفت مين اللي اخد المادة والكلام ده. فلما سكتت هم جم. طيب سأل السيدة هاورد مين يعني له علاقة بباتريشيا وإنه هي تفتح له باب غرفتها بسهولة. فقالت له هو ممكن حد يكون سمعها وهي بتتكلم معاكوا في التليفون. قال لها ازاي تسمعها؟ يعني بين ان الحيطان قوية يعني. قالت له لا، الحيطان ضعيفة، الغرف بينها وبين بعضها الحيطان ضعيفة، واللي في الغرفة اللي بعدها ممكن يسمع المكالمة لو الصوت عالي شوية. يسعد صباحك. فده دليل انه يعني الشك دلوقتي في اللي سمع المكالمة، ان هي وهي بتكلم ميجل قالت له ان هي عرفت مين اللي اخد المادة. انا طبعا بعيد تاني لان في حد اكيد ما كانش معانا قبل كده بس القضية بتتعقد اكتر، القصة بتتعقد اكتر. دي الجريمة الثالثة. طبعا قصتنا بدأت بسرقات خفيفة، ودلوقتي ابتدت تتعقد اكتر لايه؟ لجرائم قتل. صباح الورد. آه الحمد لله، والله الحمد لله أحسن. يعني تقريبا هو برد داخلي. المهم وهو بيحقق مع السيدة هاورد وبيقول لها مين ساكن جنبها ومين صديق لباتريشيا، بحيث ان هي تفتح له الباب وهي مطمئنة وتقفل معانا المكالمة وهي مش مدية يعني اخوانا انه حد هيقتلها او حاجة. فقالت له يعني في الوقت ده البيت كان بيعج بالناس، وده الوقت بتاع الشاي بتاعنا، يعني هم في الصبح بيشربوا شاي ويفطروا يعني، وده الوقت الناس كلها اللي رايح شغله واللي رايح كليته واللي رايح يودي حاجة، فكان مش عارفين الوقت بالظبط. وعليكم السلام. فاحنا وصلنا لحاجة؟ لا، ما وصلناش لأي حاجة. لحظة عشان دي مضايقاني. ما وصلناش لأي حاجة خالص غير ان يعني ما عرفناش مين اللي قاتل او مين اللي بيقتل او مين اللي بيسرق او مين، ما عرفناش اي حاجة. دخلنا في حاجة تانية، واحد اسمه اكي بومبو حاجة كده، هو من شمال افريقيا او حاجة، طالب جديد. فكلم المحقق وقال له انا عايزك لاني انا دلوقتي عندي ادلة عن القضية، وقفل الفصل السابع على كده، السابع عشر على كده. دقيقة واحدة هجيب حاجة أقول.
سوري سوري يا جماعة، معلش. كنت بجيب حاجة. اسفة جدا، اسفة جدا، معلش، علشان انا بقالي كام يوم تعبانة، فالدنيا مش متظبطة معايا. طيب احنا القصة كده، يعني انتوا شايفين انا شكلي تعبان حاجة. القصة كده مش ما اتظبطتش معانا زي ما احنا عايزين. ليه؟ لان كل لما نوصل لحاجة ننتهي بجريمة قتل او بمشكلة جديدة احنا مش عارفينها. طيب آه ايه اللي حصل بقى بعد كده؟ انه دلوقتي دي تالت واحدة تموت على التوالي. طبعا احنا قلنا اول حاجة اللي هي آم، اليزابيث. لحظة. انا انا شكلي مش مظبوطة. اول واحدة سيليا، واحدة سيليا، وبعد كده نيكولا تيست، وبعد كده دلوقتي باتريشيا. فاحنا كده عندنا 3 جرائم قتل، او في 2 موتة طبيعية وواحدة قتل. نسيت اقول، هو دلوقتي لما دخل عليها ولقاها ميتة، فحب يعرف هي ماتت ازاي، فلقى شراب جواه حتة رخامة مضروبة هي على راسها من ورا بيها. فقال لماجل طيب دلوقتي هي ماتت، حد ضربها بالرخامة دي على راسها من ورا. فتح الشراب وابتدى يشوف الرخامة دي فيها ايه، يعني في ايه. فلقى رخامة على شكل أسد، وميجل قال هي كانت باتريشيا بتحطها دايما على المكتب بتاعها كزينة. معنى كده ان اللي قتلها بحاجة من جوه غرفتها، يعني ما كانش محضر انه يقتلها، ولكن هو خد حاجة من على المكتب وضربها بيها. فهي دلوقتي دي الوحيدة اللي احنا عرفنا ان هي اتقتلت. وعليكم السلام. لكن نيكولا تيست و اسمها ايه، انا بنسى اسمها على طول. انا بنسى اسمها على طول، لسه قايله. المهم ما عرفناش، واحده انتحرت وواحده ممكن جات لها سكته قلبيه، لكن كانت مدمنه كحول. انا نسيت اسمها، لسه قايله سيليا. معلش يا جماعه، انا يعني لسه طالعه من مرض شويه، ولسه يعني تعبانه فبلخبط. بس انا عشان عودتكم اني اطلع، فغصب عني بحاول اني اطبطب على نفسي. معلش يا سناء، كل الناس بتاعي يا امي يعني. صباح الورد النجم. طيب احنا بقى المفروض هنبدأ في العادي بتاعنا. احنا كده خلصنا الجزء بتاع القصة. طبعا مش كويس، انا مش عاجبني نفسي النهارده. مش موضوع اني مش جاهزة اني اقوله، لا، انا لما بتبقوا تعبانين بتبقوا متلخبطين، وانا حاسة كده النهاردة مش متظبطة، متلخبطة. فانا بعتذر ليكم، مع ان الفصل ده مهم، والفصل ده يعني حصلت جريمة قتل حقيقية بقى. يعني الفصل ده غير الفصل اللي قبل كده. احنا سيليا افتكرناها انتحرت، ونيكولا تيست اللي هي ام سيليا، اللي هي صاحبة بيت الشباب، وبتدير بيوت شباب تانية، قلنا ان هي قلبها وقف. ليه؟ لان هي كانت مدمنة كحول، وبعد كده اكتشفنا ان هي مش مدمنة كحول، لا، يعني هما جريمة بيلبسوها لها علشان يقولوا ان هي عندها مشكلة يعني. عشان بعد كده احنا لسه مش عارفين مين قتلها، او هي كانت خايفة ليه، لان هي كانت عصبية وخايفة قبل ما تموت.
وسيليا طبعا، وعليكم السلام. وسيليا طبعا احنا قلنا انه احنا لما لقيناها ميتة كانت شاربة قهوة، وكانت مادة المورفين اللي انا طبعا براجع للي ما كانش معايا. مادة المورفين اللي احنا قلنا ماشيين بيها من اول الفصل الاول للفصل ال17 دلوقتي، هي السر. لسه معرفناش بقى. طيب احنا كده جزئية القصة خلصناها. انا اسفة ليكوا، انا مش عاجبني نفسي خالص. بس استحملوني. عيونك العسل. لا انا مش عاجبني نفسي البس ده خالص. معلش بس استحملوني. احنا هنبدأ في القانون الرابع. القانون الرابع احنا كنا بنشرح في الكتاب طبعا، علشان اللي مش حاضر معانا. انا حاسه ان الكلام بيروح مني، يعني الكلام عمال كل ما اجي اجمع الكلام يضيع. دي القصه اللي احنا بنشرح فيها دلوقتي. احنا خلصنا الجزء ال17. جريمه في شارع هوريكي دوك. اوكي. يا رب يساعدك. لا مش عاجبني البث خالص خالص، بس معلش بقى استحملوني. يعني انا من اول ما طلعت ولقيت كلامي عمالي بيروح مني، عايزه اقفل البث، ولكن شايفه في ناس فلازم احترمهم كمان. طيب احنا بعد ما بنخلص القصه بندخل في قانون من the 48 laws of power. اوكي باور، ها علشان انا حافظه مش ال 48 قانون للايه، للسلطه او القوه. هو ده. طيب انا شكرا للي معايا، وبجد انا اسفه مش عاجبني نفسي خالص، بس معلش انا اسفه. طيب احنا دلوقتي في القانون الرابع. اوكي تعالوا نشوف القانون الرابع. القانون الرابع شايفين لو فور اهو. always say less than necessary. always هي النور طفى عندكم. always say less than necessary. النطق الانجليزي محدش يعلق عليه. خليني ماسكه نفسي. اوكي. اوكي. القانون الرابع كل اقل مما ضروري. القانون الرابع بيقول انك انت ما تتكلمش كتير بالعرب بالكده، باللي احنا فاهمينه. ما تحكيش كتير. في ناس كتير بيقولوا بطل بلا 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 بلا، ما تحكيش كتير، اخلص، هات المختصر المفيد. هو هنا برضو بيقول always say less than necessary. اهو كل اقل مما ايه ضروري يعني. طيب هنقول ايه بقى؟ احنا عايزين نقول ايه من القانون ده؟ عايزين نقول ايه من القانون الجميل ده؟ انا عن نفسي القانون ده عاجبني يعني. مالي دماغي. انا من شويه قعدت اشرح كتير وابرر كتير على اساس انا يعني ملخبطه ومش تمام ومش كويسه النهارده.
فمعلش فالمفروض ان انا ما كنتش اعمل كده واقفل البث واحترم نفسي كده. بس في اخر البث هقول لكم ليه انا كنت ببرر يعني. يعني في اخر البث هقول لكم ليه انا كنت ببرر. كل دائما مما ايه هو ضروري، ما تقولش حاجات مش ضرورية بالعربي، بالكده مش عربي يعني، باللي احنا بنقوله. معنى القانون اهو: كلما تحدثت اكتر من اللازم بتكشف افكارك ونقاط ضعفك. هو ليه بيقول لك كده؟ بيقول لك لو اتكلمت اكتر من اللازم هتكشف افكارك ونقاط ضعفك. فاكرين conceal your attention؟ فاكرين القانون اللي هو قبل ده بيقول لك ما تكشفش نواياك. هو ده كأنه بيكمله. الحمد لله الحمد لله. هو ده كأنه بيكمله، كأنه بيقول لك برضو ما تتكلمش كتير. التاني كان بيقول conceal your attention اللي قبل ده اللي هو القانون التالت، ده كأنه بالظبط بيكمله. طب بيقول لك هو روبرت جولد او روبرت جولد ده، روبرت جولد اللي هو المؤلف، هو عملوا ليه؟ قبل ما عملوا ليه، هو في حتة كده بيقول لك يخلي غموضك، يعني يخليك غامض علشان تبين ان انت عندك سلطة وقوة. والعكس صحيح، يعني انت كل ما تبقى سهل وبتبين افكارك وضعفك بتبين ضعيف. خلاص انا عرفت اخرك كده. احنا بنقول للناس انا عرفت اولك من اخرك، خلص. عبادي شكرا. طيب هو بيقول لك لماذا وضع روبرت جولد او جرين روبرت جرين اسفه غرين، عشان انا كان جولد المره اللي فاتت. ليه حط القانون ده؟ بيقول لاحظ ان اصحاب النفوذ الحقيقي ما بيتكلموش كتير. زمان يعني اي حد عنده نفوذ ما بيحكي كتير، تلاقي كده عنده هيبة كده، كلمتين وبس. لا. طيب ايه بقى القصة؟ بيقول لك يعني احنا مش ايه القصة، ايه دليلك يا روبرت جرين؟ ايه دليلك ان هما انت لما حطيته بتقول ان الناس اللي عندهم نفوذ ما بيتكلموش كتير؟ ايه دليلك على كده؟ بيقولك القصة الأولى في روما القديمة في القرن الخامس عشر قبل الميلاد. يعني القصة هنا اللي هي الدليل بتاعه، هو عنده 3 قصص. الدليل بتاعه بيقول ان في روما القديمة في القرن الخامس عشر كان كوريلينس اسمه كده، كوريلينس بطل عسكري عظيم. هو بطل عسكري عظيم، الناس حبته قبل ما تشوفه. يعني الناس خلاص ده بطل عسكري عظيم، اوكي، الناس حبته قبل ما تشوفه. ايه اللي حصل؟ دخل في السياسة وبقى ابتدى يخطب، انا بطل، انا كذا، انا كذا. ابتدى يخطب بقى وابتدى يتكلم كتير، وابتدى بقى ايه يغلط في الناس ويحكر فيهم. وكان الناس بتسمع عنه بطل عظيم والناس حبته. فبيقولك ايه؟ بدأ يخطب كثير امام الجماهير، وفي البداية تحدث عن بطولاته، ثم كشف تحكير عامة الشعب، ابتدأ يحكرهم، ثم أصبح أكثر حدة
وبقى صعب يعني بقى لا يطاق. اوكي. ثم بقى مغرور يعني ثم اكثر غرورا، ثم اهان الناس، وفي النهاية انقلب عليه الشعب وايه ونفوه خارج روما، رموه، قالوا له مع السلامة انت ما تعرفناش. لا. اوكي. دي القصة الأولى اللي هو روبرت جرين بيقولها، دليله عن إن أنت ما تتكلمش كتير. هو الناس كانت بتحبه من غير ما تشوفه، بطل عسكري عظيم وتمام. أول ما ابتدى كلام سوري أول ما ابتدى كلام عادي يعني، زود في الكلام، ابتدى يحكي عن بطولاته وابتدى بقى يتكلم كتير ويقعد بالوقت الكبير يحكي مع الناس، وابتدى يهينهم وابتدى يحكرهم. ليه؟ لأن الكلام الكتير بيخليك تغلط كتير. طيب، ايه دليلك تاني يا جرين يا روبرت جرين؟ ما انا مش عارفة بقى يا غرين. اوكي، بس جرين خليها ماشي، هو جرين احسن. ايه دليلك تاني بقى على الكلام ده؟ قالك التطبيق النفسي عندما يتحدث الإنسان كثير فيمنح الآخرين مادة كافية للحكم عليه وانتقاده. فهو لما قعد يتكلم مع الناس وبالساعات وكده، فبعد كده ابتدت الناس تاخد من كلامه مادة حلوة كده، يسخروا منه وينتقدوه وكده. فده التحليل النفسي للقصة الأولى. طيب، القصة لا، في التطبيق العملي. طيب، التطبيق العملي على القصة دي، احنا لسه في القصة الأولى، هما 3 قصص. التطبيق العملي، لا تتحدث لمجرد إثبات ذكائك، مش تقعد بقى تتكلم عشان تبين ان انت ذكي. رقم 1. رقم 2، لا تكشف كل آرائك أمام الناس، يعني ما تقعدش بقى تقول أفكارك كلها قدام الناس، ترمي اللي جوه قلبك كده بره. دع أعمالك تتحدث عنك بدل كلماتك. خلي أعمالك والله بقى هو ده كتاب، عارف؟ فإحنا بقى هو بيخرف وهو بيتكلم جد، هو ده كتاب، ملناش دعوة احنا. الراجل كتب كتاب وخلاص يعني. والناس كلها بتحب الكتاب ده، لأن الكتاب ده يعني الكتاب ده فيه نصايب. يعني انت لو طبقت اللي فيه انت هتبقى انسان صعب، يعني تبقى انسان صعب، ولكن انت بتعرفه علشان اللي قدامك ما يتزكاش عليك. يعني انت بتعرفه مش عشان تستخدمه دايما. بس انا احب استخدم القانون ده بصراحة. يعني انا احب القانون ده، يعني فعلا خير الكلام ما قل ودل. يا رب يسعدك. عادي. الشيطان يتحدث. صح. طيب، احنا قلنا القصة الأولى، وقلنا التطبيق النفسي بتاعه اللي هو التحليل النفسي، وقلنا ازاي تطبقه. يعني انت التطبيق العملي ليه في القصة دي، يعني انت تعمل ايه. احنا خلصنا القصة الأولى وكل ايه محتواه. طيب، تعالوا القصة التانية. القصة التانية في فرنسا. احنا قلنا القصة الأولى فين؟ القصة الأولى كانت فين؟ في روما. اوكي. القصة التانية في فرنسا. القصة التانية في روما. شكرا. في روما. آه في فرنسا. بيقول لك ايه؟ في القرن ال17
في القرن السابع عشر كان في بقى ايه، مين؟ لويس الرابع. اوكي، في القرن السابع عشر كان لويس الرابع. في القرن السابع عشر كان لويس الرابع، كانوا الوزراء بيقعدوا يعملوا بقى، يتعبوا ويقولوا خططهم وطلباتهم، ويروحوا قدام الملك يقولوا له كل حاجة، وهو يقول ايه؟ سقرة بس، ما بيعملش حاجة تانية، سقرة. فكانوا بيناقشوا القضايا بالساعات، يقعدوا بقى للملك يا سيادة الملك اللي هم كانوا بيقولوه بقى، أنا مش عارفة وقتها كانوا بيقولوا يا سيادة الملك ولا ملك. ماشي. ف... فلويس الرابع كان يقول سقرة. هم بقى عملوا قضاياهم وناقشوها بالساعات، وهو قال لهم سقرة. عندما ينتهون يقول سقرة، ثم يغادر، ولا بيشرح ولا بيجادل ولا بيبرر ولا بيعمل أي حاجة خالص، يقول لهم سقرة وياخد بعده ويمشي. بذلك لم يعرفوا أحد هو بيفكر في إيه. هم مش عارفين هو دماغه فيها إيه. عارف كلمة طيب حاضر هفكر؟ عارفين كده؟ هو كأنه كده. فبذلك الناس مش عارفة هو دماغه فيها إيه. فكل كلمة بيقولها بيعملوا له 1000 حساب، وكل حاجة بيناقشوها معاه خايفين منه، يعني عندهم رهبة. هو ما بيتكلمش، ما بيجادلش، ما بيشرحش، سقرة وبيسيبهم ويمشي، وهم قاعدين بالساعات يعملوا القضايا بتاعتهم ويظبطوها وطلباتهم، ولا أي حاجة. تحليل النفسي: اسمع أكثر مما تتحدث. اسمع كتير. بقول لك كان في حد يقول لك ايه، اصنت حاجة كده أكتر ما تتكلم. طيب، لا تتسرع في إعلان عن قراراتك. هو عمل كده، هو كله سامع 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 وما بيقولش رأي، لا بيجادل ولا بيبرر ولا بيعمل أي حاجة. فهو هنا بيقول لك القصة دي، بيقول لك اسمع أكتر ما تتكلم. لا تتسرع في الإعلان عن قراراتك، يعني عندك قرار خد راحتك كده وخد وقتك وفكر كويس. زي مثلا ما تروح تشتري حاجة وحد قاعد يقولك بص الشقة دي تحفة، ده كذا ده كذا، انت هنا ما تقولوش حاضر هشتري، ما تقولوش طب العربون، ما تقولوش ده عجباني دي تحفة، لا، تقوله طب اوكي تمام، انت قلت كل حاجة وعيوبها ومميزاتها، خلاص انا هفكر وارد عليك. هو هنا معرفش افكارك، معرفش عجبتك ولا لا، معرفش حاجة. فانت تاخد وقتك كده، ما تقولش قراراتك بسرعة، مش تردد. عشان في ناس هتقولك اصل انت بتقررش بسرعة انت متردد. لا، انا كده. عشان كده بقول لكم القانون ده عجبني. انا لما ببقى عايزة حاجة بفكر فيها كتير، يعني ما بديش رد مباشر. في ناس احيانا تتهمني بالتردد، لا مش تردد، علشان انا لما اقرر حاجة استحمل اذاها، عشان ما اقرر مرجعش، عشان القرار ابقى قده، مش بقولك انت صاحب كلمة زي كده. طيب، دع الاخرين يعرضون افكارهم، زي ما انا قلت لكم كده، ان انت بتروح والسمسار يقعد يوريك الشقة ويقولك ميزاتها وهو بيحاول يقنعك، فسيبه هو يقعد يقنعك، سيبه هو قاعد يتكلم، سيبه خليه يتكلم، اسمعه. مرحبا، صباح الورد حكيم. دي القصة التانية، القصة التانية. نستفيد ايه بقى؟ بيقول لك ايه نستفيد ايه؟ الصمت واصغاء جيدة. تاخد القرار مدروس زي ما انا قلت لكم كده،
يعني مش هرجع فيه. خلاص انا قد قراري. وليس ومش معناها ان انت مثلا بتخوف اللي قدامك وتربكه، يعني مش معناها كده خالص. مش معنى ان انت ساكت قاعد تخوف اللي قدامك، لا، هو انت بتاخد قرار مدروس. طيب، القصة الثالثة، احنا قلنا الاولى في روما ودي في فرنسا. اما هو القصة تي جي ار، ما هي القصة بتوضح لك هو قصد ايه بالقانون ده، هو عايز ايه منه. يعني هو القصة مش ان هي مجرد قصة. هي دايما انت لما تقعد تقول القانون فلان في الكيمياء او في الفيزياء، يقعد يشرح لك في قوانين مش قادر تحفظها، لكن لما بيبسطها لك ويفهمك بتفهم هو عايز ايه. فهو روبرت جرين بيقول قصص من الواقع عشان يوضح لك هو يقصد ايه. هو مش بيقصد ان انت تبقى شرير، هو بيقصد يعلمك. هو بيقولك دي تجارب ناس. وهو هنا في الكتاب ده ما قصدش عامة الشعب، هو بيقولك the 48 laws of power، يعني أصحاب السلطة. أنت عايز تبقى صاحب سلطة، أوكي، مش عايز ما تعملوش. مش أنت عايز تبقى صاحب سلطة وهيبة كده ومالي مركزك. القصتين صح. لا بس ده الاول اللي هو كوري لينوس ده صرصار قوي، يعني صرصار فعلا مغرور. يعني س- قاعد محدش سألك على فكرة يعني خالص، انت قاعد تتكلم عن نفسك وحد كان سألك؟ يعني طالما ما حدش طلب رأيك ولا سألك عن حاجة، انت بتفتي من عندك. فكان بصراحة كان يستاهل النفي. القصة الثالثة، استنوا عشان أنا مش مظبوط على رأي محمد هنيدي. يا أختي أنا مش مظبوط. طيب، القصة الثالثة مالها القصة الثالثة؟ معلش. القصة الثالثة في روسيا. امتى؟ في عام 1825. عام 1800. خلي بالكم القوانين اللي قبل كده كان في 1800 برضه، يعني القانون الأول والقانون الثاني، أعتقد الثالث كمان كان في 1800 في روسيا. ده ضحكني. ريليف ريليف كندر. كندر ريليف ده ماله لو سمحتي، شو مهدوين. أنا كاتبة قصص وكتب في في التايتل، في العنوان. ماله. أصلا هو أكتر حاجة ضحكني، يعني عارف. ماله بقى، ماله ده. كان حكم عليه بالإيه، بالثأر. هو كان من الثوار، كان من الثوار، سائر. مش عارفة، يعني مش عارفة هو سائر يعني ايه، يعني أنا مش عارفة الكلمة. طيب.
يعني قاتل، مش عارفة سائر يعني كيف. اتحكم عليه هيتعدم شنقا. اوكي، اتحكم عليه هيتعدم شنقا. السويد من وين يا خالة؟ اسكندرية. اتحكم عليه هيتعدم شنقا. ثم لما جاي يتعدم حطوه بقى على الترابيزة وحطوا الحبل وكده، حطوا، راح واقع، الحبل اتقطع، ما اتعدمش. الناس اللي بتتفرج على المشهد قالت ان ده دليل على انه يجيله حكم بالعفو. بعض الناس اللي قاعدة بتشاهد حكم الإعدام قالت ده دليل ان يجيله حكم بالعفو. فالقيصر خلاص كان هيحكم عليه انه يعفو عنه، فقال ايه بقى؟ حتى الحبل مش عارفين يصنعوه كويس. حتى اهو بصوا بيقول حتى الحبال لا يعرفون صنعها جيدا. حتى الحبل مش عارفين يصنعوه كويس. فسمع القيصر على كلامه، فاتلغى حكم الايه؟ العفو. كلمة كانت هتحييه. لو كان سكت كان هيجيله عفو، لكن هو الله يهديه بس. عايشة في اسكندرية. سير. يعني يعني هو كان هيجيله حكم عفو، هو ده حطوه هيتشنق الراجل وخلاص وهيموت. فبعدين راح واقع، فالناس اللي بتتفرج قالت يبقى كده دليل ان القيصر يعفو عنه، فالقيصر كان هيعفو عنه. فهو بعد ما وقع ومسك الحبل فقال حتى الحبال لا يعرفون صنعها جيدا. راح القيصر حكم بإعدامه، وفي المرة التانية مات خلاص. يعني يعني لسانك حصانك زي ما بيقولوا. فألغى فكرة العفو وأمر بتنفيذ حكم الإعدام مرة أخرى، وفي المرة التانية مات. طيب أنا يا جماعة بجد البث مش عاجبني كتير، وأنا بعتذر لكم من أول البث وأنا ملخبطة، مش فاهمة، لأن كنت تعبانة فممكن تأثير التعب عليا. بس ما حبيتش طالما لقيت فيه ناس، ما حبيتش ان انا اقفل البث واروح، خاصة وانا جاهزة بالبث لكني ملخبطة. عليكم السلام والرحمة. كوكيز، الكلمة جابت اجل. ايوه كلمة والله صح. ما هو بيقول لك ما تتكلمش اكتر من الضروري. عرفت ان الكتاب فعلا شيق، يعني كتاب مليان قصص. انا والله ما جيت اشتريه، يعني ما كنتش فاهمة ان في يوم من الايام هشرحه، انا مستثقلاه اساسا، ولكن لما ابتديت اقرا فيه قوانينه فعلا مفيدة ولذيذة. تعرف اي حد صاحب سلطة وسمع القصص دي او قرا القصص دي، طيب هيستفاد جدا جدا، هيعرف يتعامل مع الناس. طيب احنا خلاص قلنا كده التحليل النفسي. انا ماشيه طبعا، انا ماشيه القانون بقصصه، بمشي القانون وبعدين بقول ليه هو روبرت جرين قاله، هو عايز منه ايه، والقصص بتاعته والتحليل النفسي والتطبيق عليه. فهو هنا
بناء على القصة التانية التحليل النفسي، في لحظات الانفعال والثقة الزايدة. هو كان منفعل يعني، حتى الحبال مش عارفين فبيقولك في لحظات الانفعال أو الثقة الزايدة يميل الإنسان أن يقول ما يشعر به فورا. فأنت لما تكون فرحان أو زعلان أو متضايق، عايز تقول اللي أنت حاسه، عايز تقول إنك غضبان، عايز تقول إن أنت مبسوط، عايز تقول إن أنت أنجزت، عايز تقول. فهو ده بيقولك دون تفكير في النتائج. هو قال حتى مش عارفين يصنعوه كويس، فهو ما فكرش في النتيجة إن ده هتوصل للقيصر وتغضبه. فالكلمة وصلت للقيصر وأغضب. بجد فعلا. بس هو كل اللي حد يقراه يقولك ده كتاب يعني بيخلي اللي قدامك شرير بالعكس، انا ما شفتش كده. انا شفت الكتاب كل لما اقرا فيه اتعلم. يعني انا كنت بعمل حاجات بالفطرة، دلوقتي لا. انا عارفة انا بعمل ليه. طيب هو هنا بيقولك خلاص انت في التحليل النفسي، في لحظة الانفعال او الثقة الزايدة يميل الانسان الى قول ما يشعر به فورا دون التفكير في النتائج. طيب، وقد تكون كلمة واحدة كافية في تحويل فرصة النجاح إلى خسارة لا تمكن من إصلاحها. يعني وكان هيبقى كويس، جات له بخسارة، يعني زي ما بيقول كده. في لا، هو أنا بالنسبة لي عظيم. أنا بالنسبة لي إحنا دلوقتي اللي في القانون الرابع. علشان كده وأنا تعبانة طلعت برضو. ليه؟ لأن أنا ماشية عايزة أقول ال48 قانون كلهم، لأن الكتاب شيق، قصص يعني شامل كامل. لا، واكتشفت حاجة المرة دي ما قلتهاش المرة اللي فاتت، دلوقتي هقولها. يعني في القوانين اللي قبل كده ما كنتش شايفها أهمية. يعني أنا كنت بقول بعد كده كوتيشن في الآخر، لا، لقيت الكتاب كمان فيه كوتيشن. يعني الكتاب يحتوي على قانون وقصص وقانون وقصص وتحليل نفسي وازاي تطبقه، وبعدين في صورة جمالية لسه مكتشفة أنا دي، وبعدين في كوتيشن. أنا كنت بقول لكم الكوتيشن من ده، لا، هو نفسه في كوتيشن في كل قانون. هيبان دلوقتي. دي القصة الرابعة، واحنا كده خلصنا التحليل النفسي بتاعها. طب هنستفيد بإيه؟ استخدام كلمتك بناء على الاحترام وحل الخلافات، لا إهانة الآخرين وتصعيد النزاعات. يعني كلامك يكون مبني على الاحترام وحل الخلافات، ومتهنش الناس، وإيه، ما تصعدش النزاعات. يلتقوا الخير يا تصمت. في منه مترجم اعتقد هنا في اسكندرية، لو انت في اسكندرية. مش عارفة فين في اسكندرية، في محطة الرمل. رحت انا واختي في كتير، مش عارف شارع النبي دانيال او حاجة، في مكاتب كتير. ولو انت في اسكندرية في سان ستيفانو كمان مكاتب. التطبيق العملي بقى القصة دي هتطبقها ازاي؟ لا تتحدث وانت غاضب. تجنب السخرية في المواقف الحساسة، عشان هو طبعا كان في موقف حساس جدا، واحد بتشنق وبيتريق على الناس. في اسكندرية يا 27. فبيقولك فكر في أثر كلمتك قبل ما تنطقها.
فكر في أثر كلماتك قبل إيه نطقها. أيوة. خلصنا القصص. الصورة الجمالية اللي أنا ما حكيتهاش، المفروض كان في القانون الأول صورة جمالية، كان بيقولك إن الشمس لو طلعت النجوم بتختفي. نيفر شاين. كانت أكتر من مديرة. أهي دي كان فيها صورة جمالية. لحظة بس أنا نسيت أقول لكم عليه. يعني نيفر شاين، مش نسيت، ما كنتش واخدة بالي إن هي حاجة مهمة، يعني ما خدتش بالي إن هي حاجة مهمة. مش عارفة هلاقيه ولا إيه. مش موجودة، مش موجودة. يمكن مسحتها عشان الذاكرة بتاعت التليفون. لحظة. م- ادي واحدة اهي، دي never outshine the master. دي بيقولك حتى الشمس بتختفي لما بتظهر النجوم. دي كانت صورة جمالية انا ما جبتهاش يعني. اوكي طيب. وفي واحد تاني برضو. لحظة هرجع بس القانون بتاعنا اللي احنا ماشيين عليه، بس انا عشان حبيت اوريكم ان انا في حاجة ما كنتش واخدة بالي منها. يعني في القوانين اللي فاتت في صورة جمالية انا ما كنتش واخدة بالي منها، ايمج او صورة رمزية زي ما بيقولوا. لا ولقيت كوتيشن، يعني في القانون ده تحديدا في 2 كوتيشن، 2 حكم، يعني 2 حكم. بيقولك المحارة. ايه بقى الصورة الجمالية هنا؟ لحظة. المحارة اوكي. عندما تفتح المحارة صدفتها بالكامل، المحارة لما بتفتح صدفتها بالكامل، السلطعون يرمي حجرة صغيرة جواها، يروح ماسك شوية حجر ورميها، فهي ما بتستطيعش تقفل تاني. خلاص هو كده خلاها ما تقفلش، فهي تصبح فريسة. هي هنا هتموت خلاص، حتمي. فهنا بيقولك انه المحارة احنا دايما نقول السمكة محدش بيصطادها وهي قافلة بقها، احنا بنقولها كده. بس هنا في الكتاب مذكور بيقولك المحار عندما يفتح المحار صدفته بالكامل يلقى السلطعون داخله حجرة، فايه فتصبح فريسة سهلة. خلاص احنا عادي بنقول السمكة وهي قافلة بقها محدش بيصطادها، معناها ما تقعدش تتكلم كتير. الاقتباسات او الكوتيشن. ماشي. اذا اردت، ده مين؟ هان واي فاي. ماشي. بلا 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 بلا. ايوه هان فاي، سموه واي فاي. بيقول ايه؟ اذا اردت ان تكون حكيما فتعلم ان تنطق بالقليل وتستمع للكثير. اوكي. اذا عايز تبقى حكيم ما تتكلمش كتير واسمع كتير، ما تتكلمش كتير واسمع اكتر. ده مين؟ هان فاي.
ليوناردو دافنشي. ليوناردو دافنشي، انتوا عارفين مين دافنشي ده؟ رسام باين ولا حاجة. لا، ربنا يكرمك يا رب، تكرم عينك. ليوناردو دافنشي ماله بقى؟ بيقول ايه ده؟ بيقول لا شيء يقوي السلطة مثل الصمت. بيقول لك ما فيش حاجة بتقوي سلطتك حتى في البيت. الراجل اللي بيتكلم كتير ده الناس مش بتسمع له، يعني اللي في البيت بابا هيتكلم شوية واسكت، لكن اللي بيتكلم بحساب، انا امي كده بتتكلم بحساب، ما بتتكلمش كتير، بتسمع كتير قوي طول عمرها يعني. فبيقولك ليوناردو دافنشي ده بيقول لا شيء يقوي السلطة مثل الصمت. هل في استثناء اللي هو ريفرسال ده؟ في بعض المواقف يكون الوضوح ضروري لبناء الثقة لتجنب سوء الفهم. انا قلت لكم كده اول ما دخلت، قلت لكم انا اتكلمت كتير وبررت كتير وقعدت اقول لكم ان انا تعبانه وانا ما كنتش عايزه اطلع، بس علشان انا بدات في حاجه ومش عايزه اللي بدا معايا يحس ان انا يعني مش ملتزمه. فاذا انا مش ظاهره وانا بقى يعني وانا بكمل حاجه، يعني انا قلت لكم هكمل الكتاب ده كله، خلاص ان شاء الله نكمله كله. قاعدين مع بعض يومين 3 سنه 2 قاعدين مع بعض. فانا خلاص التزمت ان شاء الله، الحكم دي كلها نقولها ان شاء الله، الكتب دي كلها نخلصها. بس انا مش عايزه اخلص كتاب ككتاب، انا عايزه عارفين الفانتازيا؟ عارفين انه انت بتقول كلام مهم بس في نفس الوقت مبسطه على الناس اللي هو متعلم يفهم واللي مش متعلم يفهم، والطفل والمراهق يفهم بطريقة يعني سهلة وبسيطة، مش بطريقة الكتاب. أنا كل اللي أنا كتبته مش بطريقة الكتاب. يعني أنا بكتب ليه؟ أنا بكتب علشان لو أنا مسكت الكتاب وقعدت أقرأ لكم كده، ولا أنا جبته حتى بالعربي وقريت، مش تفهموا حاجة. أما أنا بقول لكم بالطريقة اللي أنا فاهماها وبالطريقة اللي هي توصل لكم عادي، ما تبقاش ان انا بدرسكم، لان دي حاجة وحشة، محدش بيحب حد يدرسه. طيب، ففي استثناء في استثناء، لازم تتكلم كتير لما تكون عايز تبرر موقفك، لما تكون عايز تبني ثقة. يعني في واحد ما يعرفكش فانت قاعد له ساكت كده، يعني انا اعرفك ازاي؟ ان شاء الله تكلم حتى أراك، يعني أنا أعرفك إزاي إن شاء الله. أنا أنا عايزة أتعرف عليك وأنت ساكت، أصلا أنا ما بحبش أتكلم كتير. يا فندم بس أنا مش عارفك. أنا بحاول أوصل المعلومة قد ما أقدر بطريقتي بفهمي أنا. على فكرة وأنا قلت كده قبل كده يا جماعة، أنا لما كنت بدرس في الجامعة أو في الماجستير ماليش دعوة بالكتاب، انا ماليش دعوه بالكتاب، انا باخد اشوف الكتاب ده عايز ايه وانا اكتبه باللي انا فاهماه. ولذلك انا كنت من الاوائل في الجامعه. ليه؟ لانه كان الدكتور يبتدي يشوف الملازم اللي بتتباع في المكتبات ويجيب الامتحان ويشوف مين ناقل من الملزمه، يعني مين حافظ الملزمه وكاتبها ومين فاهم. فكان يديني درجه نهائيه انه هو كان بيشوف انا قايله حاجه تانية خالص، يقول لي انت قايله غير اللي انا شايف في الامتحان الملزمه ملزوقه. يعني في ناس قبل الامتحان تمسك الملزمه تحفظها وتكتبها. ففي الكليه كانوا بيلموا الملازم دي، الملازم كانوا بيلموها قبل الامتحان بيوم، بيلموها من المكاتب يشتروها، الدكاتره يشتروها. فكانوا يمسكوا الملزمه وهم بيصححوا الامتحان يبتدوا يشوفوا مين كان كاتب اللي في الملزمة. صباح الورد.
على راسي والله، الحمد لله. كريم، كنت بدرس في 6 أكتوبر و... والماستر من الأكاديمية العربية، فكنت ببقى من الأوائل علشان الحتة دي، علشان هما بيبتدوا يشوفوا اللي مكتوب مش في ملزمة ولا في كتاب، هو أنا جايباه كده زي ما أنا عاملة لكم كده. يعني أنا حتى هنا اللي ما حضرش معايا قبل كده الأب الغني والفقير أهو، أنا عاملاه مقارنة. يعني انتوا الأب الغني والفقير عاملاه مقارنة، عاملاه بطريقة سهلة يعني. أوكي، انت اللي عينيك حلوة، تكرمين. خلاص احنا كده ايه، خلصنا القانون والاستثناء وكل حاجة. any question؟ اي سؤال؟ لا، هو انا اللي كلامي قليل مع الناس، فليا طريقة في الكلام. يعني انا في الحياة ما بتكلمش كتير مع الناس في الحياة، فتلاقي انا كلامي زي الاطفال، يعني تلاقيني في كلامي زي اطفال، لما يبقى فيه كلمة صعبة ما بعرفش انطقها. ليه؟ مش كل يوم بقابل ناس واتكلم مع الناس، انا لوحدي كده مع نفسي، في مناسبة اروح، ما فيش مناسبة ما اروحش. انا اكتر حاجة كنت بعملها في حياتي يا ذاكر يا افكر في مشروع. ماليش علاقات ببنات، يعني مش صاحبتي الفلانية وصاحبتي الفلانية. طبعا اللي بيتكلم صح والكلام مش تقيل عليه البني ادم اللي طول الوقت بيتكلم مع الناس، انا مش بتكلم مع الناس، فتلاقيني كلامي تقريبا زي الاطفال. كتابسي والله في رمضان بقى يا فول 1، معلش اكتب لي اسمك. ان شاء الله ان شاء الله خليني امشي بطريقة لذيذة. بس المشكلة ايه، انا بخاف ادخل في حتة الدين قوي وبعدين معرفش اخرج منها واغلط كتير وابتدي ابتدي اسمها ايه، افتي، ابتدي افتي فاروح النار. اشرح لك انا هنا واقعد افتي لك ولا اروح النار؟ بصراحة ما عنديش يعني قدرات، الدنيا حر كفاية في الدنيا. ما عنديش قدرات اروح النار اتشوي هناك. فبيقول لك اول واحد على الفتوى اول واحد على النار. انا هنا بفتي براحتي يعني. هو قال هو ما قالش، انا بفتي. يعني انا مثلا القانون ده عاجبني قوي، ولكن في الحتة الأخيرة كأنه كان بيقول اللي أنا عايزاه. أنا كنت بقول إيه، قاعدة برر إني أنا عيانة، بتلخبط في الكلام، بتلخبط في القصة من أول البث، وأنا عايزة أقفل من أول البث. حسيت نفسي لأ، أنا لسه في حاجة مش مظبوطة، أنا مش متظبطة، متلخبطة، خايفة، قلقانة، خايفة معرفش يعني أقول الكلام اللي أنا عايزة أقوله صح. بس لما انتوا شجعتوني، يعني لما لقيتكم بتتجاوبوا معايا وتشجعوني، ابتديت ان انا اشيل بقى الخوف والقلق وابتديت انطلق. انتوا لاحظتوا ان انا انطلقت يعني. شكرا يا احمد، ربنا يخليك محمود. والله. فاي حد بيبقى خايف وقلقان بيبقى محتاج حد يطمنه، لا انا سامعك، انا معاك. فشكرا ليكم بجد. انا جاهزة وكل حاجة، بس مش عارفة ابدأ ازاي ولا اعمل ايه. مش معنى كده اني ما كنتش عارفة المرة اللي قبل كده، لا، بس دايما وانت تعبان بتبقى مش عايز تواجه، فانا كنت كده بالظبط. حتى القصة
يعني أنا عارفة الفصل كويس أوي وعارفة الأحداث كويس أوي، بس مش عارفة حتى ما قدرتش أكمل، فصلت وسبتكم ورحت جبت حاجة وجيت. ليه؟ لأنه حاسة إن في حاجة غلط. يعني أنا سبتكم دلوقتي من شوية ورحت أخدت حبة صداع وجيت. ليه؟ لأن حسيت إن أنا مش عارفة أتكلم. يا رب يساعدك. فلما أخدت حبة صداع انطلقت مع تشجيعكم وكده، فالحمد لله. فبس احنا زي ما احنا كل لايف هنكمل ال 48 قانون، هنكملهم كلهم بقصصهم، لانه بجد الكتاب ده لازم يبقى في بيتنا كلنا. انا مش بحذركم تبقوا اخوات الشيطان، لا. انا مش ب... انا مش بفتي كده، بس بجد لو الناس اتبعت القوانين بشكل حكيم، بشكل يفيدهم وما يضرش حد، بشكل اخلاقي حقيقي، الكتاب ده مفيد جدا. مش معنى كده اني قارياه كله، لكني لوقت ما وقفت معاكم دلوقتي شايفه كله بيرفكت. يا ريتني قريته من زمان. صباح الورد السعودية، مرحبا. فاحنا بنقول القصص بوليسية وحاجات، وفي نفس الوقت او درامية يعني، وفي نفس الوقت بنقول ماذا يحكي كتاب، اي كتاب بقى. فانا عندي كتب تسويق، وعندي الاب الغني والفقير، كنت قايلاه في اول البثوث، بس دي المعادلة بتاعته، الكتاب مش ده. اوكي، دي المعادلة بتاعته، دي المعادلة ان انت يبقى عندك سمول بيزنس وكده يعني. حكيتها برضو اول في اوائل البثوث بتاعي. ولو حد عايز اشرح له تاني الاب الغني والفقير والمعادلة بتاعته دي، اللي هو برضو روبرت كيوساكي. دي اول حاجة انا بدأت بيها، انا حبيته جدا. مش حبيته كبني ادم يعني، حبيت تفكيره يعني جدا، حبيت الكتابين. بعد كده بقى في كتب كتيرة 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 هنتسلى عليها مع بعض ان شاء الله. بس نخلص ده، ونخلص ده هنتسلى على كل الكتب. هجيب الجزء التاني منه على فكرة، اسمه فن الإغواء. شفتوا؟ فن الإغواء هشتري الجزء التاني منه. انت شايف كده؟ انت شايف ان انا انفع اعلامية؟ يا رب يكرمك يا رب. شكرا لكلامك الحلو. بس ان شاء الله يعني اهو الجزء التاني منه عشان تعرفوا. انا بس شلته، هشتريه ان شاء الله. بس اشوفه فين، لحظة. هشتريه ونكمله، بس بعد ما نخلص ده هنكمله. اهو شوفوا انا محتفظة بيه، ده الجزء التاني منه، بس بيتهيألي هو عامله عن الحب شوية، مش عارف. خلاص، ده طبعا لو عايزينه، يعني ده لو عايزيني اشرح منه، اوكي. ولكن انا شايفة انه بعد ده ممكن ناخد ده. لا، ده تسويق. تحبوا تسويق ولا إدارة؟ آه ناخد ده، ناخد ده. هاري كاسندر ده النظام العالمي. ناخد ده وناخد ده. فانتوا بعدين بعد ما نخلص ده شوفوا ناخد ايه من دول، وانا معاكم.
وعليكم السلام والرحمة. والله والله ده أنا كنت أول البث، لو شفت أول البث الدنيا تايهة عندي فمعلش يعني ما كنتش متظبطة وطالعة من عيا، بقالي 4 أيام كنت تعبانة، فأنا بجد بعتذر للي حضر أول البث، ما كنتش مفيدة جدا خالص. ولكني أنا بقى خلصت، فأنتوا أنا دلوقتي برد عليكم وبرد على أسئلتكم، وإيه اللي انتوا حابينه بعد الكتاب ما يخلص. أنا بجد مش عايزة أفوت عليكم الكتاب، إن شاء الله نكمله سوا، اللي حاضر معايا من الأول واللي هيبدأ يحضر معايا. أنا باخد يوم أو يومين وبطلع، يوم أو يومين وبطلع. لو غبت أسبوع أو أكتر ببقى عيانة، ببقى في حاجة بس خلاص أنا التزمت بالقناة لمدة سنة، عشان أنا اتراهنت مع ماما، قلت لها أنا عاملة قناة بقالي 3 سنين، بس كنت يعني عندي إهمال فظيع ليها، ولا عايزة أطلع، وشايفة نفسي مش إمكانياتي إني أطلع. حتى عملت كورس تسويق بالصوت، يعني انتوا لو دخلتوا القناة هتلاقوا فيه كورس تسويق بالصوت. ف... فلا فمن شهر قلت لماما انا هطلع على قناتي وهلتزم سنة، فقالت لي متأكدة؟ قلت لها ان شاء الله فانا ناوية التزم سنة. لو انا اخفقت اسبوع او حاجة يبقى عندي مشكلة او تعبانة، لكني هلتزم سنة ان شاء الله على راسي يا محسن سايب ولا مين؟ على راسي والله. قد ما اقدر اي كتاب هيوصل ايدي واحس انه قيم، هبسط قد ما اقدر، علشان الناس ما تتملش وما تزهقش وفعلا يكونوا حابين يعرفوا الحاجة دي. ما اقصدش ابدا اني انا اعمل فقرات دراسية، انا اقصد انه نتعلم وفانتازيا كمان. ليه؟ لانه احنا بنتفرج على افلام ومسلسلات. طيب تمام، انا بشوف قصص بوليسية، يعني مثلا عندكم اجاسا كريستي دي كلها بوليسية، انهي منها اكتر من حاجة وفوق كمان. فاحنا دلوقتي في القصة في الفصل 17، يعني انا عندي ما شاء الله اكتر من واحدة يعني، واشتري قصص تانية في قصص افلام اساسا. يعني انا عندي قصة النداه والحرافيش موجودة، وفي رمضان ان شاء الله. شكرا تكرم عيونك، شكرا لدعمك للقناة، واتمنى اللي يكون معايا من اول السنة دلوقتي اللي انا بدأت يكون معايا لاخر السنة يا رب عشان يقول القناة دي انا اللي كبرتها ف فانا شايفة انه ممكن نحكي، مش لازم يكون في ممثلين يعني، لا بالعكس. انا القصة معاكم للفصل 17 لدلوقتي مش عارفين مين اللي قتل مين، لدلوقتي احنا مش عارفين مين قتل مين، وهل سيليا انتحرت يعني انا كمان بقرا معاكم فصل، ولكن ولكن في ده لا، كل قانون له قصص لوحده، قصص منفصلة. اما القصة الكاملة لا، انا عاملاها كمسلسل. حتى انا اول ما بتكلم بقولكم دلوقتي الكاميرا في قسم الشرطة، الكاميرا في المستشفى، يعني انا بحاول اوصلها لكم انه احنا بنحكي قصة، هي ممكن تتعمل فيلم عادي. عندي كتب حزينة، ما هي كلها قتلة، عايزة احزن من كده عايزة احزن من كده ايه ما كلها قتلة
ما تقلقيش رد رن، عندي كل القصص ما تقلقيش، وكل الكتب ان شاء الله كمان. في كتب لسه عايزه اشتريها. في حد في البث اللي قبل كده اول امبارح، البث اللي قبل كده كان اول امبارح، قال لي على كتاب ذا سيكريت، قال لي سناء هاتي كتاب ذا سيكريت، اللي هو كتاب السر. ما لقيتوش حلو يعني، مش عارفه انتوا بترشحوه اشتريه ولا لا، بس انا لقيت بداله حاجات تانية يعني. هناك مشكلة صغيرة فقط، ولكن يرجى ما هو انا لما دخلت كنت كتير متلخبطة وكنت تعبانة، عشان كده قطعت ورحت خدت حبوب صداع. انا فاهمة، انا فاهمة ما كنتش كويسة النهاردة، ولكن قولي النقد احيانا بيخليك احسن كمان. حتى انا نسيت ان انا اقول انه هي اتقتلت بايه. لما رجعت واخدت حبوب الصداع رجعت اقول لكم هي اتقتلت بايه. انا خدت بالي وكنت عايزه اقفل. مش دايما تكون مش عارف تقول عشان مش عارف، لا، ممكن تكون خايف قلقان تعبان مش متظبط. بسمعك، ايه المشكله؟ كمان انا مش متعوده على الاضاءه فبتضايقني يعني. يا ريت احكي من غير اضاءه خالص. عمرك يا رب. بس انا لما بدخل البث يعني فعلا انا ما بنتبهش التعليقات، بصبح هلو صباح الخير وما بنتبهش لاي حاجة تانية. ببتدي ادخل في موضوعي اللي هو القصة اللي انا ببدأ بيها، بعد كده ببتدي اسلم على الناس، بعد كده ببتدي احكي القانون اللي احنا بنقوله بالقصص بتاعته، وببتدي اتفاعل مع الناس بعدها. والكوتيشن كنت بقولها بعد ما بخلص القانون والقصة. بس اتفاجئت ان هو في كمان لقيت فيه كوتيشن وصورة جمالية اللي هي الرمزية، ما شفتهاش قبل كده. والله مضايقاني. على فكرة انا عاملاها اصفر، يعني انا عاملاها اصفر، ممكن تبقى ابيض كده. انا عاملاها اصفر، انتوا اخدتوا بالكم ان انا مغمقاها؟ شوفوا، يعني انا عاملاها اصفر. لا، ما من اسكندريه. فلو خدتوا بالكم ان انا عاملاها اصفر، يعني هي كده. شوف، مش بشوف، مش شايفه الكتابه اصلا. فانا اللي مخليها كده. سبت الاصفر كده، احس انه في دم. بقول لك ايه، والاحمر شكله عليكي جميل. على راسي ولا يا مين انت المصري؟ على راسي، دي تنورني. طيب انا دلوقتي هقفل علشان هروح القناة الصغيرة العب شوية. انا عندي قناة كرتون لسه عملتها جديد. لذلك السنة دي انا اجبرت نفسي
هطلع السنة دي كلها على القناة دي، والتانية دي مفعلة ربح، التانية لسه. ف... فان شاء الله الاصفر. اه، لان انا حاسة ان الاصفر عارفة اشوف، تاني مش عارفة اشوف. الاصفر شكله عليكي جميل. فانا هروح قناة تانية العب مع العيال. وهيك. هو مش عيال يعني، هو شباب صغير. ودي كمان انا عملتها ابيض احمر. لا، بحس ان الاصفر والاحمر عاملين مش بني ادم بارد كده، بني ادم في دم. انا بقول والله. انا بقول اضاءة بتبين عيوب، فاهم؟ بدون اضاءة بتبقى احلى. يلا هسيبكم بقى، باي باي. والمرة الجاية الجزء ال18 هنعرف مين اللي قتل باتريشيا، وهناخد القانون الخامس. احنا ده الرابع. القانون الخامس ان شاء الله بالقصص بتاعته. هبدأ تاني بالفصل ال18 ان شاء الله، ابقى كويسة وما اتلخبطش مرة تانية. والله كنت بفكر امسح البث، والله ما ما كنتش مبسوطة من اول البث، لكن تفاعلكم وجبر خاطري تشجعني اني انا انطلق. فشكرا لكم بجد، شكرا. صحيح، والله زلزال، والله تعرف اول امبارح اما حصل الزلزال انا كنت ممددة واخدة 2 دواء معدة و2 بنادول. اوكي، كانت الساعة 3 تقريبا. وبعدين ابن اخويا بيراسلني، فبقول له ايه اللي مسهرك يعني؟ فبيقول لي يا عمته انت ما حسيتيش بالزلزال؟ قلت له وانا فاكره نفسي دايخه. هو كان بيطمن عليا وانا اصلا مش عارفه. يا عمته لا. انا بصيت في النجفه لقيتها بتتحرك، بصيت في الاباجوره لقيتها ثابته، فقلت باين عليها دايخه. فما لا، ما حسيتش. ما الحمد لله يعني. وقت وقت العاصفة الله لا يوريكم ان شاء الله. لا، احكي لكم المرة الجاية عليها، بس عشان اقفل عشان اروح على القناة التانية. وقت العاصفة الله لا يوريكم، كانت اي يوم وحش جدا على راسي والله يا مصر. يلا باي باي، اشوفكم على خير ان شاء الله بعد بكرة واكون كويس. والله لسه فعلا تعبانة، وحتى انا معدتي دلوقتي وجعتني، بس هروح القناة التانية لان زي ما بطلع هنا بطلع هناك. فانا مترهنة على سناء، مترهنة عليا انا انه انا السنة دي حسبت في البثوث بتاعت القنوات سواء بتربح او ما بتربحش لمدة سنة. ما حدش يسألني انت بتعملي كده ليه، بس انا لما احب اعمل حاجة بجبر نفسي عليها. يعني انا قلت في الماستر هاخد الماجستير، يعني هاخده بالذوق بالعافية، هاخده خلاص، لا تراجع ولا استسلام. فكان بيحصل دروب، الدكتور جاله كورونا مدة سنة، كان بيحصل كل الدروبات اللي بتحصل لازم تتقضي، معرفش ازاي. ادعي ربنا واحاول، وادعي ربنا واحاول، ما بيأس. طالما حطيت حاجة هنا ما بيأس. فانا ما كنتش بصراحة عاملاها من 3 سنين، ما كنتش حطاها في دماغي. بس من شهر قلت لماما خلاص انا خدت ريسك على نفسي، خدت كده مخاطرة، انا لمدة سنة هجرب اطلع على القناة. قالت لي مش هتقدري، قلت لها حق. قالت لي هتقعي يوم في يوم هتقعي،
والله كنت ناوية كل يوم أطلع، بس ماما رحمتني من نفسي من شري. قالت لي يا بنتي ما تقدريش، بلاش كل يوم، خليها يوم ويوم، كل يومين، عشان صحتك، عشان انت تقدري. فماما رحمتني من شر نفسي. صباح الورد. رد. ما هو انا بقى مش عارفة، انا خدت قرار على حاجة فانا لازم اعملها. وقت انا ما رحت الماجستير كان عندي كتير صعوبات كبيرة جدا، في مرات تانية احكي لكم. فقررت اني هعمل الماجستير، انا هعمله بالذوق بالعافية هعمله. ما كنتش يأسة، ما كانش معايا تويفل، ده اول حاجة التوفل. كان في حاجة اسمها مادة كده اسمها مات، مادة هندسية، وانا ما بعرفش حاجة في الهندسة خالص. اخويا في الهندسة، يعني اخويا كان في الهندسة، فكنت بخليه يذاكر لي. بعد ما امتحنتها قالوا لي انتي مهني، قلت لهم لا انا من الاوائل. قالوا لي انتي اكاديمي، قلت لهم اه. قالوا لي اتفضلي حولي ورقك للاكاديمي. طب والمادة؟ لا مش ليكي المادة للمهني. طب انا امتحنتها، خلاص انسيها. ما انا ذاكرتها، خلاص انسيها. يعني مادة كان ما يعلم بها الا ربنا، وحفظتها ودخلت امتحنتها وجبت فيها مجموع، بس اتكنسلت. قالوا لي انتي اكاديمي، المادة دي مش ليكي، المادة دي للمهني. فيا رب يساعدك. ام ايه اسمك ايه طيب؟ يا احمد شكرا. دي ايه دي؟ ده كتاب ده ولا ايه؟ اسم القناة التانية اي انيميشن ستورز، يعني ستوريز. اوكي. سناء، يعني قصص ستوريز. سناء. ماجد. مرحبا ماجد. ف انت معايا على القناة التانية ماجد، صح؟ فبس ما قرر اعمل حاجة لازم اعملها، ليا مش ليا، هنجز فيها هفشل فيها. طالما خدت القرار والريسك، مش هقف، مش هتنازل. في حياتي حاجات كتيرة، فيما بعد لما احكي لكم عنها هتعرفوا اني انا مش بتحدى الحياة، انا بتحدى نفسي. خلاص انا قررت اعمل حاجة فانا هعملها. قررت اطلع، بس انا تعبانة بس هطلع. ليه؟ لاني انا جاهزة. مش معنى انك عيان فمخك عيان. معنى ان انت عيان يعني مش قادر تأدي، لكن انت مخك سليم. فليه انا قاعدة اكتب من امبارح وانا تعبانة عادي؟ لاني مخي سليم. فقاعدة اكتب وارتب كل حاجة. قلت لو بقيت كويس هقوم أأدي، ما بقيتش كويسة خلاص. فاهمين؟ انا من النوع اللي بحب ارتب حياتي، حتى لما يبقى في حاجة لازم خلاص انا ده خلصت منه، لازم خلاص يبقى اللي بعده. مش بعرف اقرا، بس يعني لما بقرا حاجة مش ببقى فاهماها زي ما بكتبها. ودي الطريقة. كنت مادة الاقتصاد، كنت بمتحن مادة الاقتصاد، كنت في رابعة كلية. يسعد قلبك. اه يا رب، وانت كمان. كنت في مادة الاقتصاد. طبعا انا كنت الاول سياسة، من الاوائل في السياسة. وكنت بحفظ، يعني بفهم كويس من الدكتور او من الدكتورة او المعيد او في السكشن، او بفهم كويس. ما بكتبش ورا الدكتور، ولا كنت بفضل مركزة في المحاضرة. اوكي. فكنت بحفظ.
فجيت في مرة اكتب، معرفتش. فرحت في تالتة، انا حولت اقتصاد. قالوا لي ليه ما خلت، كنت انت من اوائل السياسة وهتبقي معانا معيدة. قلت لهم خلاص طالما انا مش هروح السفارة، انا مش عايزة ابقى معيدة. ليه؟ لان كان سني اكبر من العادية. فطالما مش هروح السفارة خلاص انا ايه، هبقى اقتصاد. ليه يا بنتي؟ قلت لهم الاقتصاد اكتر شفافية، السياسة ديرتي جيم يقولوا عليها هم، وهم بيدرسوها لنا، بيقولوا لنا السياسة ديرتي جيم. طب لما هي ديرتي جيم انا اكمل فيها ليه؟ قالوا لي علشان تبقي دبلوماسية. ولا مش عايزة ابقى دبلوماسية، انا عايزة ابقى شفافة كده ويكون عندي عارفين كلمة الحوكمة؟ كلمة الحوكمة دي جننتني في الامتحان. المهم، فروحت اخد الاقتصاد، فكنت بحفظ وما كنتش بكتب. انا طالما فاهمه بحفظ. فبعدين جيت وانا في الامتحان ما عرفتش اكتب. فجاء الدكتور بعدين بيقول لي ليه انت كنت شاطره وكذا. قلت له ما كنتش مركزه اكتب. فقال لي ما هو انت لازم تعملي منحنيات وتكتبي بايدك، ما بيتحفظ، ما ينفعش. وعلاقه طرديه وعلاقه عكسيه ما ينفعش، اما تيجي في الامتحان مش هتعرف. والمرونة والمواضيع دي. المهم جيت بقى في الامتحان بعد كده، ده طبعا الميت. جيت في الامتحان بعد كده انا اقتصاد بالعربي، الماستر بالانجلش، الاقتصاد كان بالعربي، ودي قصة برضو هبقى احكيها. فبعدين جيت بقى بالليل، قعدت كل حاجة يقولها الدكتور بقى اتعلمت بقى كل حاجة يقولها الدكتور أروح أكتبها. أنا ما بكتبش هو بيشرح، أروح أكتبها. جيت في الامتحان جبت الفول مارك. لا وأنا بكتب كنت بفهم أكتر. فلما جيت أمتحن الكتاب اللي قد كده بقى قد كده. ليه؟ كل ما أكتب بكتب اللي فهماه، مش بكتب الكتاب. فالكتاب بعد ما كان قد كده بقى قد كده قد كده. رحت الامتحان قد كده. ليه؟ هو كله في راسي. جبت الفول مارك على راسي ولا يا عبادي. فخلاص، فأنا من هنا لما جيت أشرح لكم في أول البثوث ما كنتش قلت لأ، هو أنا لازم أطلع اللي في الكتاب ده هنا علشان أقوله بطريقة سهلة وبسيطة. فإن شاء الله يكون فعلا الطريقة سهلة وبسيطة زي ما أنا فاهمة. أما سألته بيقول لي هو المنتج أصله إيه؟ قلت له قدام الأسانسير يعني. قلت له المنتج أصله منتج، يعني منتج أصله إيه يا دكتور؟ كان جنبي أخويا فبص كده، أنت بتسألها إيه يعني؟ قال لي المنتج أصله إيه؟ قلت له المنتج أصله منتج. قال لي المنتج أصله مستهلك. قلت له يعني إيه يعني يا دكتور؟ قال لي بما إنك هتبقي صفوة الناس، هو طبعا عشان اقتصاد وكده شايف الاقتصاديين صفوة الناس، احنا بقناش حاجة على فكرة. أنا رجعت أدرس الماستر ودلوقتي عندي الدكتوراه واقفة فيها، يعني أنا واقفة في الدكتوراه. هخلص السنة دي معاكم في القناة اللي أنا التزمت بيه، وإن شاء الله السنة الجاية أكمل في الدكتوراه يا رب يا رب. المهم، فقلت له إزاي يا دكتور المنتج أصله مستهلك؟ قال لي المنتج ده مثلا الجزار. قلت له ماله؟ قال له بيبيع لك لحمة. قلت له اه. قال لي بيروح يشتري منك ملابس. قلت له ما بيبيعش ملابس. قال لي افرض. اتخابس عليه. قال لي افرض بتبيع ملابس، يبقى المنتج اصله ايه؟ مستهلك. يعني انت لو انت حاسه ان هو مغلي عليك الحاجه، هو كمان حاسس ان انت مغليه عليها نفس الحاجه. فالمنتج هو بيتهيأله
انه مش هيتلسع بالنار اللي بيلسعك بيها، هو بيتلسع بنفس النار. ليه؟ هو بيروح يشتري الماتيريال عشان يصنع بيها المنتج، بتكوي بنارها كمان. على راسي ولا يا جنرال. ف... فأنا من هنا ببتدي أخد كل واحد بيقولي حاجة بتبقى هنا. لذلك لما أنا بقرأ الكتاب ده كمان أنا مبسوطة، يعني بقول حتى لو محدش سمعني خالص فكفاية إن أنا فهمت إن في حاجات بعملها بايلك كده، بعملها فطري، يعني بالفطرة بعملها، لكني أنا دلوقتي اكتشفت إني بعملها فعلا وهي مهمة. مش معنى كده ان انا اخت الشيطان مع ده، لان ده الشيطان، فانا لو ولكن بتفادى الشيطان يكون اكبر مني. على راسي. على راسي يا عبادي، على راسك، الشرف لي. فده لو حد بيمارس معاك الاسلوب ده انت تبقى فاهمه، بيقولك انا اصلي اتكلم يا عم، اتكلم عشان افهمك، تكلم حتى اراك. يقولك لا انا صام يا عم، انا مش فاهمك، اتكلم. يقولك لا ما انا اصلي ما بحبش اتكلم كتير، انا كده. طيب تمام، ما انت بتحبش تتكلم كتير وانا مش فاهمك، يعني انا مش فاهم انت عايز ايه. طيب بجد ده ابو حنان، ايوه ابو حنان مجننا كلنا بالكلام. 48 تويتر. لا الراجل ده فاهم كل حاجة، الراجل ده يعني عارف ان كلمته بتأثر في الأسعار، وعارف ان كلمته بتأثر في الدنيا كلها، فينيمك على قلق ويصحيك على مفيش. انا هضرب بكرة، كل الناس تبتدي تستعد، واللي يعلي الأسعار، واللي يجي بكرة يقول ايه خلاص انا مديهم فرصة 48 ساعة. فهو قاعد وجع بطنك، مخلي قولونك مش مظبوط. يلا انا بروح. الله يسامحه ده. لا ده الله ياخده ان شاء الله، ده ان شاء الله الله ياخده. بس انا بشوف حتى لو اي حد من السلطة مجانين او شريرين او كده، ده ابتلاء لينا احنا، زي ما الزلزال ابتلاء. فلما يبقى ده ابتلاء لازم احنا نبتدي نصبر، يا نفكر في خطط جديدة ونفهم ازاي نتعامل في الاوضاع دي، يا نصبر. ليه؟ لان انت مش متخيل ان ابو حنان او غيره من السلطة الوحشية او كده، ان هما لما يتشالوا ما يجيش الافظع منهم. انتش عرفك ان ده اوحش واحد؟ شرفك ما في افظع منه، في شرير اكتر. فانت لازم تتعامل مع الوضع، يعني زي ما احنا بنقول كده بالعربي، احسن من غيره. انت حاول تتعامل مع الوضع، حاول تفهم اللي قدامك وتتعامل معاه. زي ما بيقولوا كده، في كلمة اسمها ايه، تأقلم. تأقلم مع الوضع. لا والله مش فلسفة ولا حاجة والله، بس علشان قريت كتير، اتكلمت مع ناس مثقفة كتير، اتحطيت في مواقف يكاد لو ما اتعلمتش منها بأحمر. فكل حاجة بتعلمها أو بقراها أو بستفاد منها، برنامج بسمعه يا يدخل عقلي يا ما يدخلش، مش كل حاجة بتفوت كده وخلاص. أنا دايما بسمع سياسة كتير، اقتصاد كتير، حاجات مثلا قصص كتير، ما بتفرجش على أفلام كتير،
ما باشوفش حاجات تافهة أوي يعني، باحاول مُخّي يتملي حاجات كويسة فاهماها، حتى لو مش هاتكلم مع حد خالص، يكفي إني أنا آمم باستعمل عقلي، زي الأب الغني والفقير، استعمل عقلك، كان كل كلمة الأب الغني بيقولها لروبرت كيوساكي استخدم عقلك، استخدم عقلك. يالّا هاخلّيكم على خير وإن شاء الله بعد بكرة استخدم عقلك.